السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحه مزيان؟ كلشي بخير الحمد لله. نتمنى ان شاء الله تكون في احوال طيبه البنات. اليوم غادي ندير معكم واحد الوصفه ديال العشاء اللي هي سهله وكتجي وكتجي بنينه، سهله وبنينه بجوج وكتمشي بالخضر. يعني واخا ولادكم ما كياكلوش الخضر او حتى نتوما او الرجال ديالكم ما كياكلوش يعني شي نوع من الخضر، ممكن غادي ديروه. اي خضر اللي عندكم البنات ممكن غادي ديروه. المهم يمكن كنظن كتعرفوا هاد الوصفه كيف كتشوفوا هنايا ديال لاسانيا او لازانيا كيف كنقولوها. مهمه البنات، غادي نخليكم مع المقادير. المهم عندي هنايا واحد الباكيه ديال لازانيا، عندي هنايا فلفله حمراء حلوه، عندي هنايا شويه ديال الربيع، عندي هنايا القرعه الخضراء، عندي هنايا البصله مشرده مع الثوم. شحال ما كيف قلت لكم شحال ما كثرتوا من الثومه مزيان. المهم عندي هنايا قبل ما نمشي نكمل معكم المقادير عفوا. ولا كان عندكم الجزر ممكن ديروه، ولا كان عندكم الفلفل الاخضر بحال هذا الاحمر الحلو يكون اخضر ممكن ديروه. المهم انا ما كانش عندي الجزر وما عنديش الاخر، ما عنديش الفلفل الاخضر، داكشي درت انا غير داكشي اللي عندي. المهم عندي هنايا هذه كتكون اختياريه، شامبينيو كتكون اختياريه عندكم ولا ما عندكمش عادي. عندي هنايا لاصوص طوماط او طوماط فريتو. عندي هنايا القليل كيف كتشوفوا بقى لي غير شويه ديال الكوزه. هاد الكوزه غادي نحتاجها البيشاميل. المهم عندي هنايا سكنجبير والتحميره، الخرقوم، عندي هنايا شويه ديال القرفه، وعندي الابزار، عندي هنايا الكفته، عندي هنايا بالنسبه للبيشاميل عندي هنايا الزبده، عندي واحد معلقه كبيره ديال الطحين، عندي واحد ورقه ديال سيدنا موسى غادي ندير معها هذا شويه ديال الملحه، نسيت ما حطيتهاش. المهم خليكم معايا غادي نمشيو كلشي بالتفصيل. المهم غزلات هنايا اول حاجه درت الزيت، درت واحد القليل ديال الزيت كيف كتشوفوا، درت القليل ديال الزيت. غادي نزيد عليه البصله، البصله والثومه البنات. هاد الماء غير ديال الاخر ديال الفلفله. مهم بنات هنايا من بعد ما صافي تشحر ليا البصله انا غادي نزيد القرعه والفلفل الاحمر. غادي نزيد القرعه هكا، وغادي نخلطهم مزيان. غادي نخليهم باش يذوبوا او يتشحروا، وغادي نخليهم يهبطوا صافي. غادي نرد عليهم الغطايه وغادي نرجعوا عاود. مهمه البنات هنايا راني زدت الكفته ولكن ما تسجلش ليا الفيديو. المهم خليت حتى تلق الماء مزيان ديك الخضره اللي درت صافي حتى هبطات شويه، عاد زدت عليها الكفته المقدار اللي عندكم غادي تزيدوا. انا كان عندي نص كيلو هذاك اللي درته. المهم هو مهم بنات كيف كتشوفوا هنايا صافي من بعد ما كنشوف يعني صافي بدا يدخلوا الطياب هذاك الكفته ديالي. دابا غادي نزيد العطريه، غادي ندير شويه ديال التحميره، ندير شويه ديال السكنجبير،
ندير شويه ديال الخرقوم، شويه ديال القرفه، ندير شويه ديال الابزار. المهم غادي نخلط هادشي كامل. عفوا على هاد الفوار. المهم البنات هنايا انا كنت نسيت ندير واحد الضامه ديال الزعفران، او ديروا الزعفران نورمال. المهم انا عندي ضامه كنستعمل الضامه ديال الزعفران. وزدت شويه ديال الملحه، كنت نسيت ما قلتها لكمش. درت شويه ديال الملحه. دابا المهم انا غادي نقطع الفيديو البنات حيت ما كيبانش مزيان الخطوط ديال الخوار. صافي غير هادشي اللي غادي ندير، غادي نرجع عليه الغطايه، غادي نخليه يطيب شويه، عاد غادي نزيد لاصوص طوماط او المهم او طوماط فريت. المهم غادي نزيد لاصوص طوماط. المهم بنات كيف كتشوفوا هنايا انا غادي نزيد لاصوص طوماط، غادي نزيد واحد العلبه كامله. وعندي هنايا ربع، غادي نزيد ربع. وغادي نخلط هادشي كله. يمكن لي نزيد القليل من الماء يكون طايب، ما غاديش نزيدو البنات بارد حيت غادي يقتل ليا هذيك النسمه ديال العطريه او ديال التوابل. غادي نزيد الماء يكون طايب. المهم كيف كتشوفوا هنايا البنات هذا هو غير نصف ديال الفنجان ديال القهوه. غادي نزيدو فقط الطرف هكا وغادي نخلطو. صافي غادي نرد عليه الغطايه هكا. اصلا انا بغيتو غادي يجي هكا جاري، غادي نخليه غير شويه وصافي، غير واحد 3 دقائق حيت مازال غادي يكون في الفران. غادي نخليه هكا جاري، بغيتو هكا يكون حيت غادي ندير الوقع. ما غاديش او العجينه ديال لازانيا انا ما غاديش نطيبها في الماء، غادي نديرها غير هكا وصافي. غادي نخليها تطيب في هاد لاصوص. المهم بنات من بعد ما صافي بحال هذيك لاصوص ديال الكفته والخضار صافي طابت، خليتها على جنب. دابا غادي نجي باش ندير البيشاميل. عندي غادي ندير اول حاجه هي الزبده. غادي نخليها تذوب مزيان هاد الزبده، عاد غادي نزيد عليها الاخر شويه ديال هذيك معلقه كبيره ديال الطحين. المهم خليكم معايا البنات. من بعد ما دابت شويه الزبده غادي نزيد هاد ورقه ديال سيدنا موسى، غادي نخليها تسكلا معاه صافي. عاد غادي نزيد الطحين. نجي هنايا غادي نزيد الطحين ديالو. البوطه البنات راني نقصت لها مزيان. دابا انا غادي نخلط هاد الطحين مزيان مع الزبده. هكا كيف كتشوفوا. دابا غادي نزيد واحد 200 مليلتر ديال الحليب. نسيت ما ذكرتش لكم هاد واحد 2 ديال المكونات. نزيد 200 مليلتر ديال الحليب و100 مليلتر ديال الكريمه. هنايا انا غادي غادي نبقى نزيد الحليب شويه بشويه وانا كنخلط باش يذوب هذا الطحين.
هكا كيف كتشوفوا. دابا غادي نزيد عاود، غادي نخلط هكا غير بشويه البنات. غادي نخلط مزيان باش الطحين غادي يذوب، ما غاديش يبقى يدير لي هذيك الكويرات. عاد غادي نزيد باقي الحليب والاخر والكريمه. الكريمه البنات كندير الكريمه ديال الطبخ هكا. دابا غادي نزيد هاد الحليب، غادي نزيد هذيك الكريمه. تيقوني هاد البيشاميل بالكريمه كتجي لذيذه بزاف. دابا انا غادي ندير شويه ديال الكوزه، يمكن نزيد شويه ديال الحليب باش تجي جاريه. ندير شويه ديال الكوزه، بغيتو تضيفوا معاه ضما، المهم ضما ديال البنه ديال يعني اي بنه بغيتو غادي تضيفوا، ما بغيتوش ديروا غير الملحه وصافي. انا هنا غادي نكتفي غير بالملحه البنات. غادي ندير الملحه صافي. المهم غادي نخليها غير شويه وصافي، وغادي نطفي عليها. بغيتها يعني بغيتها تكون جاريه، ما بغيتهاش تكون ثقيله. مهمه البنات صافي تحصلت على الكريمه اللي بغيت او على القوام اللي بغيت صافي. دابا انا غادي نطفي عليه وغادي نمشي باش نوجد الاخر في الصينيه ديال كنديرهم في الصينيه ديال الزاج اللي كيمشي للفران. المهم خليكم معايا. مهمه البنات قبل ما نبدا اي حاجه، عندي هنايا هذاك الشامبينيون خليته حتى للاخير، حيت اصلا هو راه اصلا هو يعني هذا شامبينيون معلب. مهم انا غادي نزيدو دابا طحنتو في هذا، ماشي بطحنتو بزاف، المهم غير بحال شلطو يعني كيف غادي نقولوا. انا غادي نزيدو هذا كيف قلت لكم البنات اختياري وصافي. اللي ما كيعجبوش او اللي ما عندوش ماشي بو ضروري. دابا غادي نخلطو كيف كتشوفوا. شوفوا هاد الصلصه او المهم هاد الشرموله ولا الصلصه او لاصوص كتجي جاريه، يعني كتجيش عاقده، حيت باش غادي طيب ليا لازانيا. المهم البنات هنايا عفوا واحد الدقيقه. بسم الله. اول حاجه غادي نديرها هي غادي ندير لاسانيا ديالي عفوا اول حاجه هي غادي ندير لاصوص ديالي هكا كيف كتشوفوا. انا غادي نصايبو كنحاول هذوك الكويرات اللي كانوا بقاو لي من الكفته كنزير عليهم هكا باش يتفرتت. هكا البنات دابا غادي ندير
البيشاميل ديالي. غادي ندير هكا، معليش واخا تخلط البنات، معليش اصلا راه غادي تخلط. غير ما بغيتش نخلطو معاه باش على حسب الطبقه الاخيره وصافي. ما واخا تخلط عادي. دابا غادي ندير لازانيا ديالي. انا عندي هذا النوع اللي دايره الزيكزاك. المهم بسم الله، انا غادي نحط هكا، غادي نحاول نكليك عليها هكا. المهم قبلوا على العربيه ديالي هكا البنات. في الاخير هذوك الجوانب انا غادي نعمرهم، غادي نحاول نطلعها هكا باش نبعد. هكا البنات غادي نقسم هكا صافي البنات هكا. دابا غادي ندير عاود الشرموله. بسم الله. المهم غادي نمشي هكا. بغيتي ديروا الفرماج في الوسط ممكن ديروه، انا نسيت ما جبدتوش ولكن انا غادي نجبدو. دابا غادي ندير انا عندي 4 كيسو، يعني 4 ديال الانواع ديال الفرماج. فيه الشيدر وفيه موتزاريلا، واحد 2 ديال الانواع البنات. ما نكذبش عليكم، ما عرفاش، ما بغيتش نكثر بزاف ديال الفرماج باش ما يجينيش مجهد بزاف. عاود غادي هاد لاصوص بيشاميل هكا. غادي نمشي بهاد الطريقه. تيقوني هاد الاكله والله كتجي رائعه رائعه رائعه، كتجي زوينه بزاف. متاكده باللي غادي تعجبكم، زوينه. غادي يحبوها الكبار والصغار. المذاق ديالها الصراحه والله البنات رائع، كنتمنى تجربوها. دابا غادي نحط على هاد الشكل، على هاد الطريقه احسن. هكا كنحاول ندخلو في هذيك الشرموله هكا البنات. هنايا كنديرلو هكا، هنايا كنزيد هذاك النص.
معليش البنات واخا هكا نصوص معليش، حيت اصلا كيكونوا عندنا هادوك الجوانب راه ما يقدروش يجيو نيشان في الطاوه، يعني هكا انا راني مدخلاهم لتحت باش غادي، يعني باش غادي كي غادي نقول لكم باش غادي يطيب، غادي يتشرب ليها هذيك يعني هذيك الصلصه هكا. انا غادي نمشيها عاوتاني هكا على هاد الطريقه. بقات لي الطبقه الاخيره راه هنايا كتشوفوا هكا. دابا غادي ندير عاود بيشاميل ديالي. غادي نمشيه، درت القليل وصافي حيت بقى لي غير شويه، كان عليا نزيد مع انه راني زدت البنات، زدت شويه من الكريمه وزدت شويه من الحليب حيت كان جا قاصح شويه، مع يد وحده كنصور بها كنبعد الكاميرا على هذاك الفوار اللي كيطلع ودغيا تقالت ليا على داكشي زدت. المهم معليش ولا كان خاصني معليش غادي نديرها من الاول دغيا، راه ما فيهاش شي خدمه. دابا عاود ندير شويه ديال الفرماج هكا. غادي ندير احسن. يعني جات البنات نيشان هكا، وهذه غادي تجي هنا جات نيشان البنات. ندير هكا حتى هذه هكا صافي. غادي نحاول نكليك عليها بهذه الطريقه صافي. دابا غادي نجمع هاد الشرموله غادي نزيدها. عرفتوا المذاق ديالها والله رائع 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 بزاف، المذاق زوين، كنتمنى تجربوه، متاكده 100% باللي غادي يعجبكم. ولا درتوه يعني بهاد الطريقه اللي درتها انايا متاكده البنات غادي تعجبكم. غادي نسلق عليه الماء دابا غادي نزيد هكا. الفيديو البنات ما قطعت فيه حتى شي حاجه، خليت لكم كلشي بالتفصيل حيت كاينين بزاف بالنسبه للمبتدئات باش يشوفوا كلشي، يعني كلشي بالتفصيل، كلشي كي كنقولوا حنايا دقه دقه. غادي نحاول
غادي ندخل هذيك الشرموله، يعني غادي نمشي هذيك الشرموله، نطفي هنا. صافي البنات، انا دابا هنايا غادي تعود البنات هاد لاصوص ديال الكريمه والبيشاميل، والله المذاق ديالو ما تشبعوش منه. بالنسبه للناس اللي كتعجبهم الكريمه بحالي، غادي نغسل هادي نغسلها من لاصوص، غادي نمسحها بالبابيل. صافي انا غادي نمشي هكا البنات، غادي ندخلها الفران. دابا الفران راني درتو يسخن على درجه 280 درجه البنات، اللي خليت الفران ديالي سخن. من بعد ما غادي ندخلو غادي نديرو على 180 ولا على 200. المهم غادي نقسلو باش ما غاديش يتحرق، باش يطيب على خاطرو هكا. صافي دابا اخر طبقه اللي غادي ندير دابا، غادي نعمرها بالفرماج الفوق. انا من المحبين ديال الفرماج، كيعجبني يكون كيعجبني نكثر منه. دابا غادي ندير الفرماج ديالي من الفوق على هاد الطريقه. دابا البنات غادي ندير له البابي الومنيوم، باش هذاك الفوار يرجع ليه وغادي يطيب دغيا هذاك العجينه ديال لازانيا او هذاك لاباط ديال لازانيا. البنات دابا انا غادي ندخل اللاطه ديالي او الطاوه ديالي، المهم ما نعرف كيف كيقولوا لها، غادي ندخلها الفران وغادي نشوفوا الشكل النهائي. مهم بنات، هذه هي النتيجه الاخيره. كيف كتشوفوا هما الطبقات ولا كيبانوا لكم. مهم هذه هي النتيجه الاخيره. كنتمنى تعجبكم البنات، كنتمنى تعجبكم النتيجه، وكنتمنى تجربوها حيت يعني كتستحق التجربه. راها رائعه بزاف، والله ما غاديش تندموا عليها، وما كتديش الوقت بزاف الصراحه، ما كتديش الوقت بزاف وزوينه.
خفيفه وظريفه كيف كيقولوا. كنتمنى البنات تعجبكم، وكنتمنى تجربوها، وكنتمنى تدعموني باللايك ديالكم او بالكومنتير، بلايك والكومنتير فضلا وليس امرا. شكرا على المتابعه ديالكم، واخا غبت عليكم بزاف. هذا هو يعني الثاني فيديو اللي غادي نحط لكم في القناه ديالي من بعد غياب طويل. المهم كنشكركم بزاف البنات، تصبحوا على خير.